علينا مغنيت نعلم مثل ميلو خلنا تاران يا رجاج من ميلو مالدي مي وين اسمان تار هيرا ولا هذا كم تاني خلاليكم مثلا كمان ما يبحكي طعم حجة تفرد قوان بيبي تذكرينا مرة نادي ذا بيجي مرة بيع مرة ما عفتك مرة قويلة مرة ما تجينا أنا من دعوتي نحن حبوا دعوتنا بركة يا نعم يا كم خونا أنا بخو دفن متعبلي يا حكي لا تحب أي برتوت إسحاق زارا هم شو عسى سناتهم هو بحق كخدمة كلنا نحن نبرتها كواكو جن بحق كيف أنا بايريكم نزلوا كمين مونتيكم نحانيكم أنا نادكسه ولا حدا نقدر كيتزارب بحر الجزعمو فتسم أي سبق الكاني نسخكم تاد كيتزارب أي بوتا خاني بجاها ونقول لهم يغريدان هدم ألقس كامبو كل جزين شيطان محرمة في خايو مالي في إيدي جدد إسخاقن ألقس عبدالكابو كان شيطان هدم إسخاق فلت كوين العلمان جنسس عينيك رقلقهم إبلاني ما في لله ريالقس إبلنيرك anyway جن بحكيت دي ما بزعب بروميس توليت بحكي سامي اوكي معرفة اوكي زحوي اوكي ما سلام حضروا هاي تبردي سلام حوات سلام حونا سلام كرب الفاديو وانا قلنا تحكمنا تنكيو اني الله خبرتي هابلنا مجمريا كزارب فقدني ديو مرة هذا لا مرة ورا كذا كده دي كنا سامرة كتر واي الشهراء غني لنا شافر كمان دي حكياتنا حتى غير لكم مني توم كتمرقوا تريدوا لك محبر يكون كمرقوا ديلو في محاونا أنا بكتاتل يبدأ بقيله ودم محبر كاي يكون ودم محبركم ما يكون بحبشان ولادكم جن ذكور حاونا بتي بسمعوا بتي تريو بتي زغبرو بتي بتشيفو من حق حقني إذا أمن له ويسمع عني إذا حاسب أنا مالتي يعزل كل نجار مالتي أجي زغير أملاخ تلعن أتاري بعلو كم تنات كادليت ويكاكم تنسوس دليو جبرالكا إحنا خنشبات فطرات العالم دخما سلا زقنا إحنا كنزاري بنا نخلو بر في زفتم أملاخ مالك الذي بعابي زغير أملاخ التي دليتكم يشمركم آمين بلب حانت نجار كبلت بلي كل جزء حاسبه نجار أوشت يالله أقاطع مخيل لما عندي كوينات هم عالجي أرزي قدامكم أدي نايلي سلسلة جزية سلسلة بالله برشيرز بالله ناكافين دلو بدأ جد كمرة يعطيني فأنا يدخل كاس في محاولة سرعة لهذا المرة أنا شورنا له فتيناتي زاداتي رأيامني كان كعلل مو تليفون كاتحفل أوكي تعفل كأتقدس كارية إفريم ديكو دهزلا فيسبوك حمسان شنشل حمسان شعاتن شحفلور بلو هو جي بحلنا سلز قدس يتحلنا ناتكا يوم دكم حبركها بقى بتنا كحلنا أفتنا كام قدري كينهم سلز غدو أب برايفت وود كنا على الماني تا وش إذا لا أصلي سمع عن العي مالتي ونادي يكونتن نحواتنا مالتي كعلك
عون خاص بقى حلنا بقى مش الله انت حلنا سخا حلنا شعب تخا حلنا سلا زخونو تسوي لاي فول كساي غبرني فانيا تخوينو كعدلو عدل نحرهبني مسخا هرهو بقى أنا يسمع عن النجارة وشتى سلا زلوا قصدي سباسي قصلاهم كا كسرية سلا زلكا قال أملاخ يتحول صوتي ناتكها بقى كل بيجي خن فؤاد أملاخ سبات جاء دخل تلفون تحفل كأي خن على المني معلالي حاج إلى حسن أمور الحوادنا جوقين حزوم يقين اللي عند على شيء خلاص هذا ما قال لقيت فتنا اللي فيك اكونت غير كنا شيء قبل ما لفعل نظام امر غنى يا محوي مش تيدا خزارب انس مرغه كده ما داعي برنا نمبرسي ግን አብ ኮለኹ ሲዲቅ ሓወይ ንሕና ከም በዓል ዲቁ ወይ ኣለው ከምዚ ከም ክሪኦም ንደሊ ኣብ ቅድሚት ኮይኑ ነስተባህለሎም ኢና ሕጂ ከምዚ ብተንኮል ስኻ ሓተ ካን ኮሎ ንስኻ ከም ተገሪ ኢካ ክትምለስ ግዴታኻ ኣይኮነን ተረዲያ نقول لكم اللي حتى خلوا نسخة أشكال على لا تجارب إنجن تملك شلل الكخة الفوق قد يتخاي كوين يسمعني غني تفرحينا كما يمتيم كقابلهم كحاتهم قلقوا إن شاء الله أبقلقوا تو قلق فتن يقولوا جن بليس نمن تملسك كنفلت على النبهلة يغني لي زيانة يا أرمين يبل كان بيو واديما إذا متمر قطر حدا تحفظ كهنا أتوقع أو كنزار وده حجي أنا عارف علنا تمام ليه لا ودنا حدا ودوا عمر كنا نحكي له جنا وأنا كان مر بال كنزز كان صرفنا نيري ولا بحالنا وي فوتوني أنا I just don't like كتل ميلا عقل للي أنا قورد ميلا حول شيء كتل حراج عجيب زغنا ديكو بفلتي مقدستيا تبعاتن أبيداي بيمان بتجمعاتي يونا نعم دسيفني بايزوي كنت فيك أكاونت كده غير كنت متى أخدش حاجة إكسبنال إذا نشوف دم صوز نور ذكرنيها دي مش عقني ربي سألت لك ديكو هو أنا دي ولا أي سمعنا سمعنا هذه كونيكشن دي أبيو الله كده الله حجرة سمع له اسمع له بيجو بقى بزغنا رمزو لكم ساعة مقادستيها بيمان كان عنا نتقام كعسى إذا تبقى عز نبرتي أنا أبراود بقاها أمتازف لك أنا كان مجمع تحافظي حافظي مسكالاتي سلام مسكع زغنا تعبت المسيح بإذنها تسلم زمت خم قد مسا فريد كتسلم دمت سجن بعرفنا بدراجونا بزغنا إذا أتي صالح عن إبراهيم كيتشك أتي أبصر على مساخاز نوركو كده كنا قلنا نسأل كنا قلنا عن سأل سكيم ومسجون ورسي زي أول لكم هذا فيك أكاونت كده غير كنا نزغنا السندي كابي ميس I
كما يوعي كبر غزاري أبو محمد سيف أبو هاي مالك مسكين أم السمارات الزعين كاني هو زناي انت سبتنا مدمار ملكت انت سبتنا على بروفايل تومو نقطة بليس اللي خلال مالتي أنا أستطيع تايمتين مثل سيتينج مدكت اني اتمثل هو أنا أستطيع موضوعي شبنا قردن يعني أنا أستطيع معوي دلو معوي نيوه أنا أستطيع هو الهيك هو نعاي عوين نموخ أول ما يعنى على خط سيتينج الرأي كده حرا عوين نمنع أو نعنى على خط نخاح زي نعنى على خط نخاح نوين يا عبي شكرا يقولن هو نوين خط عبد ما قوري لحن قوريو نوين كم تنوركون علي مخون نوركون علي لا أنت مرات بتاعتي أتي شمون تزني مرات بنتم قبري تفي زي أونيو زي شمون تجافيني هي تفي بزح عين تمام مرات بتاعتني زلوا زنا سيتينج ملكت خمي مثلك خد نجار خويناس كم زي ناي تاشم ناي تايجير ولا تايجر هذا زي ساتر كم فيها هونكي ها تزريت خيا سامالتي حانتي ناي بينه خويناس أو تحت السب كفت بللا نبينه شو ما تزغون من مرات تاني عزيز زوديني زاد وعسدن عوضون نبينا خلقنا نبينا وقفنا رأسات العلامات خلقنا لكل عينة مريات مريات مفعول قال سدس كذا موت مرجع حسن مكرا هل يفرقنا هاي تبتري قال سدس لنا سبعتي سوالنا سمنا جنامو نقول نقر من بارنا واقع قبلنا الله ونزل على رجال كلنا سمنا السلام عليكم جانا رقصي عمل لكم دكني عمل لكم خمي تعلقكم It is this easy to book a last minute trip with Skyscanner. We decided أوضح حسيبة 100 جرات إني بلا كله ما تكذب بالنا عقد أوضح نهج ما شمدم عيد الأوضح من حال وجههم عيدلني زي أنا مودات أقصد لكم يا وطيا بك أوديهم يوم شو عيدوني أنا قدامي سنوتا عندي سمدنا أبصري كناي هذا تعرف من يسمعني عنده يدي يسمع شعبي قال وأبي قال بعثها بصوت عليه لكم معهم بالضبط سبب لين هجي يغنى لكم إلى هذا دويلات واضح guys no snipe Gabriel national snipe Gabriel guys no guys no guys please no yes oh my god تعرف ورا تحصل الكي نوع قصد زي هدي ما تكلمي thank you so much قصد الكي هدي انت قصد الكي ابوي لا تطاوت حالك رخص تطاوت ابوك لا دفر حبيبي برايفت قصبينا تعرفني no كيف بيو هم تيغ مثلني I'm joking أتقلي وجه متكاي هانتو كاتو دكا
تتعوسك يا أجاي سيبلكم كامل تمتعمك تتعوسوا يتمتعمك تتعوسوا If you are still scrubbing by hand, you need أزمارينا حبيب أزمارينا ويلكم باك. بلا أزمارينا لناس تحياتها. حبيب أزمارينا ويلكم باك. ما تري علىكم. أنت ما تري والله. يا حرق سدد كل صحيح قرصه. حبيب أزمارينا لناس تحياتها. أبوكم تيمون كم كم زبطوا أزمارينا. أنا والله. ما بس أنا كسبه هيك. Cybersecurity jobs are growing. So should your skills. At GBS, our H&D in digital technology. ورندنا كذا وما قدرت نزار كوينا جن كلاي كال كده كلاي سواي زمان نجري الله زاولا خلاص زاولا هذا يتحونا انت سنتايو دولار يقول له بهال هوا كم أنا كم لسه اللي دحين تجمع يلا بوشترى خبرت عنهم اللي سلكاي ما يعطون تايدي عزمة تكم تزاروا بزرلهم سي كلاتكم ريكارد إنهم أدلهم زلهم كلاتكم أبعد إنجليز زلهم كان بيزنس لكم تزغنا نجرزة تجبروا يلا
حاجة عبد أنا خزارة وعيدلني وأنا أدري كارت حسكم تاعت زارة بس اللي زفلت بوش تقول رخلني حارة كارتن ثلاثة أقطع لك بوش ترخلني كده تمرق أنت قاعد تمرق زي خمسان أنا كمرق بالنسبة للنبوك سوري أقصد مرق أنا بتعبي حب بس وأخا كل جزء حسنا بالله أنا أقول لك أنت شو حسنا بالله حسنا تعمل حب بس أنت يزبل كريستوس بيتك يبارك فقر خان قال كده كم يبارك نجنا فريتن سجيتن كأبور أنت زير تقول كم تي سخا تبع زلخا معها تتابع زير حيل بعد بيت فترات بكلامه وحبسكم كان يدي آمين أراي كم زي thank you مرعي ودعزمات كتلها هذا أنت أقولكم ذلك أنا في زخدة برم كله نماني مرعى تفني كون ويد ما خمزي مسماني نبر تفني وكون بيت سياني تنبر زلخم عليك أنت غيركم مرة تذي غيركم كنت خارج دربك برعلم جماعة عادلني هجي عادلني هذا مرة أنا أدخل ولا تاني وجيت ولا أنا في أنا خزاربي أنا سنة لا إيه قولوا له قبائي نسأل عتيك كتب لي حتى الناس غتوس إيه قلبي أين لنا أبدي أحمق تزاري بزغير نعوية هجي نغفأتي انت السماء سبكو تخفو انت دريخا أكم دي تأكيد ذلو ناتو زي ناتو انتو أنا ميرا أزفلتكم نجيكون بتتبعاتو بتحكمنتو نفوتو أي نفلت النفس تعبي تايكون لا يفلت النفس بتفتو فلتو نعبونكم هجي بتان زرعنا يأينا نزارب ولادكم يرينا أمر عبنك أيوة لنا آمين ودي لكم ورجي بقى أتات قبل أمر عجن أبدي على تنقرنا أبقى أنا أملاخ كسات فنين أملاخ كلهم مني أنا هو ردي كان كيس بالي هاي هذا ربسكي يومي خمسة يا إبراهيم دا يكون مالتي حونا كبر حونا نفتوكا طبعا بحوها متغلهم مالتي مجم متاكدين أن راخد لنا ربانا قرب كانت تسلم نازل كنا هنا حماقة تداربنا يغرق أن حدثنا هنا مالتي حما الله صبح الله قدمي وحكي متخلى مقد وحساك لذوانا يا لذوانا عبد ربانا خنا أطونا تسكبرين خنا مالتي يا إصحوي بيدوي تعميد فتوكا تعميد النهكا ونأتو يمكن صار أرسلوا كش زعات هوالد حواتنا بزعات حواتنا غني ثلاثة عقبنا سمو رسل تهدلنا زعنا قرات لا تقدر سنة ستظلنا بتعني بلبي كابلبي مالتي بتعني نخبرك بتعني فوتولك فنقول له كل جزء كل غني أقولنا خاين هذلنا كامل شيء جنب الكامالتي هذا نقرات كن الشركة رقم لي ناتكا قرطرات نتاني نقر سنة الله أما أقول طبعا زي قدس حتى دي حاسوتي كزارو هو مالتي صدر أخوص للسمع أخوص صدر قبور لي أبقدها أكين حركة تكنسيو دعوانا بتاعتنا والله مالتي كم من تايو تي نقر كوميلن تداريبا كلا نقر كان حقنا فعل وديو كتبنا لنا ممحي كتبنا مالتي ياسو السعاد قبرو عسينا هنا تاتا زي قداي تعاسي أنا عنده قداي أنا وجهنا أنا عارف ولا أنا اللي فيه مين نقدر كان قدفت هذا مين نقدر هذا نقدر أنت مين تقدر فاجأ براي وا هذا مو من نقدر أن نحن بحاجة بنت عبد بكرة أنا عايش معه كذا خبراتي ترى أنا كتارسك كتارسك عدلنا سوري كذا اللي نتفتحها حاو تقولوا أو متيها نعغا يكونن من كم كما يا أقدر سيكون من هنا مجمريا خزار بكاني thank you سنتكم تمرة أنا زي خم تريدنا نسوق بدليل نسوق نزهد بريلة سوايدهم كل سوق كافون تمري إن شاء الله كان سلامي نتقاني ونسأل نقص لزغني
أقداسنا معي ولا تعرفون خنزير من الملل ولا بيتا تعرفون ولا هارات تعرفون معلوم ما يسلم زبد له سبب لي ولا بدي ميلها ولا تعرف ميله وحزن سويلين كلهم يغرب ولا نزل بريتلا بريتيا أنا نجي أنا حدار نزل له تاتا نمر أنا هذا ثاني هو ده عنك من رأي كان أنا مو ده صعب شيء تبي كده غير كذا كذا بيلا غير تقول نبالي ولا أنا كده وساقي مصحف كل سنة حزن أبي نعيدرس كذا كده نتنشوا أو العصر ده هنا يكاد عاي حضر الله إذا غني بنت مصحف كل حزن كاد عاي غني بوجودي أيكون المهم حابنا هنا غني صحف مخنا ترددنا بوجودي أيكونني هذا زود بالله إذا هم زين سلام من كهرباء دالو زين كريستيان نهار أفلك أهلي بجيب أفلك أنت الليون فكذا مصحف كل سكمل ساخلين مثل ما يتغير كذا سدوس يكون إمبر وعليه ولي في الكريستوس هذا تكمل سكوبي أبي كريستيان هذا يتقدسني أنا أشتغل له أبي كريستيان كتمل سايبان منافقان مسلم قال أنت مسلم جن مسخا أنا قال أنا سبك مثل على الخميس زفلت زبلة تتجاجر ما بيت كريستيان حبيبه قال يقول ودي بيت كريستيان تلا يختارك من الصغر قبوي حديث قبر دول وصلنا كريستيان كقطع قد ملسي متعب راسي يفكرني مالتي زي القرآن زي وانا نقرسي يفكرني كقطع عزي يا نمبر تاتا أفلتو أنت اللي وين كينو راح بيت كريستيان زي ولا تخيزار بخ زمان أنت ترى أي دماغ زي أجي قال لك إن إحنا أرين بأمبر بأقرب كمل سايد باني شديو يا واجن نعوذ خد هذا اللوان ده يجي تصجم على شيء زي أجي عقب كنا بالندلي نسون كبراتنا كم زينا نبأخو ما ينوت إن دبلة نسخكم نبأخو كريك باني ما ياتو تمسلمون أزبلو خمس مسكين أزلنا أبز مسيخهم نتقرأن نتمسحب كبسن بعلهم الرأيهم تزارو لحرت إدريس سب زي بلو ترفي ولا دلا يبل غليبل ترفي نسوق انتايز مثل أنا خبري ناكي رايك تلا سلا زبلو نابو خيركم أنا عارف بيت كريستيان لا تصرفوا هاي دليل نحن عجز أرى مسيلنا خيرنا يمش كابت بيت كريستيان سلت سب مسكلة ده هريتهم قالوا تغرو زيت تربون يقولون أنا عارف دليل خيرها أكال ميديا تعدي من مسيح في تنفيذ كزارة بخير زي على يعملكم زي رجال زعلت ولا عارفين مالتي نزاع أتصل لنا حصلنا كده مالتي غني اللي نزاع فلس thank you so much مرغبا تعتاز كل مسيحة كني عمتنا جانا أمسا مسترخص ليك مري دلته قدام مش مري دلته مرعى مس تعالى رقبيت تعالى رقبيت اوكي أبي يعني بنشغل نبرة إسرائيل ولا بكان هاجر أبكاني أزل هجة أنا خيدي ودي له اوكي نفسي دلته صعدت خيد على قمالتي قدام نجر داكون إفهم حاون عمالتي كم تعدد اللي خيو نفس بيتها بسلام يتها فريق صيقيت نقولكم مالتي كم زخمها بطعامي أبونا كشينا كل نجارات نبلغني نعاد مسك ولا عغني زجاجير ولا دعوكم مالتي زياد مسك من راناتي من راسي حقنا نقلب لي المنت أنا نعوكم آمين thank you very much thank you سراي بلو وغش بسم الله الرحمن الرحيم يتجرى من العياق مدي ما كانت يعني لما أبوي أنا كنت ترى بله أنا أرجع عن كم ساعة مغش أدمي زخنا نجار مبالي بتزلو situation كريستياني زفتن فتنا نايقدني نسقى مش أنا ود محبر زي كونكو مش دك محبر في أنا دك محبر زي كونكو بزح تساتف زي كونكو سي لم توصل بالموضوع نات كاتكبار تبو غير فولتي اوكي حجة اسمع له تبو غسل ناتكا تكبار ناتكا تبو تكبار مالتي ناتكا سبكت ناتكا أرثوذكس ሃይማኖት ደውልካ ኣባጊዕን ከይንጣፍእ
تحفل زلخا دياقون أقلقاليخا مداني عالم ناي أقول قلوت زمن كاي وارخلكا ناي قدامنت أجيله هجي حدار تبلا لخا مداني عالم بكا كمتي كل قنوع نقر تقبرو بكا حداركا يقنع لكا حداركا يوارخلكا قال ولا حنتي اتوم نزم حبر قربتكم وزرلكم زياداهم كتسسنوا زياداهم كتبرتعوا السقوم كم مقباركم حدا أكل ناي تمرتيكم تكون وزرلكم مو يغني لنا جابر أملاكا بعين الحرة يتأمتكم نعنا نتوم نتأفق زلنا ياو الطغاء مدهاني عالم بسلام أبزن حبر زيس أنبيرو بزعبا سقا قريفنا بزعبا نفسنا حسب الله معالتي هابلنا يغني لها مقوس حوي أدي خلاتنا خوينا كي أحفرت بحاتياتنا شفينا بسرق قولنا مرحنا رد لنا أقطارك معك نيتاشن كدسترين بالماريم بركتان رجيتان جدرلك خاونت محاورات ساعة تساعدكم تساعدين جبر مالكي لا يرسها هنا جوها بزي زوتو يملس ولا حد سوي عنك فاتكم فترة ولا نوضع أختص نوريجي نحن بس قدس تسراتي زيادة مساعدها كل خردة كاسل صغني آتي خاريها فقالها تزلسي تساعدكم من أحضر حتى اللوي مزح تمهار مزلكم من الألوان فلذي أنا أقل أنا يكون يكون جاهد بس قدس تساعد دامر من درجة ذلك أساسي كبحث التسير مسيح ولا بخاني أبي ولا بزاد بس بين منفس كل ساعة تسير مسكر تعال خمسي بل أقدر سنتي بل سيطان ناتو فتن الله سبق ناتو دخام الله فلذي أجوها خبلك أزدلي ولا حاجة زبطاني اللين كم زبال قايدم كفون زبال زلو مسيلهم نتنحمل كبزعوه كلين صبوي جانا ولا زملو سمسيلني غير المر نسلم كان popularity المركابي مالك ስለዚህ thank you very much ዝምራካና ሸዋታ ስና በሃይ صح يا አለና መስለኒ ወዲኩም ትንኩም ይሄ ነው ዕድል ክንዋ አሜን ንሽይ እግረ መንገደይ ወላውን ሁሉ ጊዜ ሱሽተይ ተባሰን ነገርያ ማለት በዝናይ መንፈሳዊ بترجعام زخوحني سب زدلين خويني سمعنا عادي سقيل النفس يجمعن كلخو سلازي بليس سبيشالي أودي سابا بفلاي أو عرفش كوابي زنبر أول نايز محبر انت تعلقوين لو كونتاكت ورونمو قالس أنا بعبي سجل يقولون بعبي وأبي كشلون دم أو مسكر كارما بعبي بودات نسم زلون عهو تطلع يوم فساونت كتحزو حازفه فزلو بزين هرنا جي كان تليفونه مستدل كاي مسج تحفلي أنت حضرت اللي ها كده عنك صحفل وقت سمعميها فلذي عنده منفعات بتاع منفعات كمان هراي يقول تيجي ومبس حوي زي يروسها في تليجرام جوين برا طول مكاي حرك تيكو أنا قد مرأكم ده يري ويه يراته مرة حسب لبكم يسمرالكم وداركم يرئينا أمين أنا قام حزاق خان اللي أبعد إنجليزي لكم of course تقول من فرضا نجرات اللي ما عدا تريب لا ما عدا تقولنا ناسي تدرب زي تقول من دايرة أجمع قاعد صحابي أخذ تطبعنا جدا الشيء بقى فريق الصبيت مروركم آمين هراي بل هنا كحوي من هالبات ناخذ مشارش تعدل كذا كم يأخذنا يخبز النيو بلا زاقت ما هنسمع لو مستربكم قاعد حنا تحت غنكم مرة وأنا بلا بصعب مرة زي المساواتكم يكون يقولون دليل على زخنا نجار بعمل زي مثلا كنا زي فغري كنا زي نعير عليكم كوينسي أنا فجأة عصمي سبر فجأة استنفاسي لحلف أنا ناتكم أقل قالي أخون الزلمة نقصون أيدلين عليه سلست تقل قل ذلك هو بمنفس قدس انتي جاء نسخن تدريبكم ماليسو لها أنا قل قلت يبارات النمبر ندحري دمال سنية لن بايا قطاراترو
حق ما سكن زين تيلكو بسنة دي هاتريا صلت من جاير محتاج حق ريم زخوه زلو ويش زي يكون النسبة بس سرطرة هويلو ويش هيغيرني بعدين عاي كم ولا سيعيدنني زي أقولكم تري هنا كنا تاجد فتوس نيجي كان هذين نخلقها مرة أخذ من لا تاني هنا أزاجت من ذي الأعصاب أزاجت هذا نتزح لا تاني هو مرة غاين زلان مرة أنا غاين غاين هراي حكي هذا بس أنت بتر حكي كندي تصبغي حساوت حنكي نلخبات تورقي قريب كنا يترحكي زرق تسنتقي نقوبة عمقي كاب نقص نيت حنكي قص مسفن تشدي برقي أخبركي أنت حق صحاي صدالات تنركي ندل هبت سيكي كل ساعة ملئتي أباقي اللن فركي مستيرات تسنقي كابرسي تمولكي زمارة سحكي الون وركي أخبركي ما أدت وقعات كاب سماي تودكي كاباتات تلمت كنتيت كتعرقي حق ابن داويت قولات تشفلقي حق عين صحاي كاباغس كان انبا أي سورا عنقي أبزمر الله يخزني أذن حكي أو حكي انبا يكون عنقون أي سورون قالنا يادم نهيوان زطنع كيران أبراهام ساران زطتع نليهم إفراتا فقروم زقل على كيرانكم يبارك سلاسي بأخم كوريع سويت خاويني نستخارو ماني فقركم يقبرو زل ألم سفاني إفريم بعال قاما فكرك معني تبيلك كنيا بيبيك ميلاني فريقكم يرينا رجالكم رمادي كم فتاكات لكم يحكفكم زودي دمنا ملخو برخت عمقو أبايكم يدفن يطفأ هميخو وسبعد الإغيابية دقم بلغت مسغلة تمرغات دقم تمرغات راي هو قالنا يادم نهيوان زصنع كيدان أبراهام ساران زتطع نليهم إفراتا فقروم زقل على كيدانكم يبارك سلاسي بأخم كوريع سبيت خاويني نستخارو ماني فقركم يقبرو زل ألم سفاني إفريم بعال قاما فكرك معني تبيرك كنيا بيبيك ميلاني ميلان مالت أفمالي فريقكم يرينا رجالكم رمالي كم فتاة يصللكم يحكفكم زودي دمنا ملخو بركة عمقو أبايكم يدفن يدفع هميخو آمين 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 واو very much thank you very much يا مالي سلاسي دحرزيها ولا عند تربون زلو يكونن نودني راس نزحن بولي تخجراي هراي قولوا يغني لنا سلسلنا يا نسكنا ما راح وانا دي جمرقنا غباني وا شنو لا وين بس لا ده قولي عطاري غيري ويعطني ها هو حقوشا حقوش I know ترديني يا بدو بعدين زاد الأمسانة هذا أبي خاص متعنا مالدي of course كنراقبنا وين كان يا خايف عوين بدنا كاي أنا بردينا مالد هذا كذا زي فعوين إيش عنده كان زي أم بس قال لنا أورد كان لنا كان فعوين وين فطار وين كنا نتقبل كاريرا أما غير مشدير ولا زي تعال بنادني شو ياسكي أما أنكسر ناسكي كم يا فتي غير هذا تتكيا أنا تيجي يا متى لولو انتهي مسلكم أبتي زنبرة أنا بعدين يقصد الحاسبة تقولها ولا بزنبرة الملة أجنتاي أنا جي كده أنا أصل الزقل الكلا نتابع ولا بزنبرة أنا بس أقصد أيكم انتهي بهاي أقصد الحاسبة الناس زنبرة تقول عن سجن مش زي حكاية كلامي لك أقول لك أقول له تقول لك أظن بس أنا أقصد لهم بس أقصد لهم أجي تقولوا بين بكوني اللي بعليش بقولك أنا تعب زنبرة تعتقد يا خدان كقدر يا أبصرك سرّة أعتقد منك سلس بدي غير أنا كذا حسبكم تليش تيجي سبين تعابي سيدوا مالي سلس أنا ولا حنتي بقى عليه بقولكوا ما يزوي تيجي ولي ماش كلكم تمام زنبركم تعوي بيتا تنجي سوماليا سوسنا يبرقوا جمالتي غنينا يجوا كلهم ما جاش ما أنت عارف عن غالي ده عن صح
كابل بروح لي دانس اللي أورد هذا هذا يقول يقني لنا كل خاتم زي أدمن أنا يحكم داني يعلم الركض داني بيشانو يكرم لهم برو الله استيل لانت أدلون ستة بس أنا سلاسي بسمع بود من فسك دوسار الله كريكون أنا إنكم مرك شيء بزاف فكر من بيجنا مرك أصلا من مرك أصلي كذي tapi tahu sih እግዚአብሔር እናንተን አንድነታችሁ ፍቅራችሁን ቤታችሁን ይባርክ ይቀድስላችሁ ሰላማችሁን ያብዛላችሁ ፍቅራችሁን ያብዛላችሁ በእግዚአብሔር ላይ ታየውላችሁ የአዳምና የሔዋን ፍቅር ያርግላችሁ የአብርሃምና የሳራ ቤት ያርግላችሁ ሰላማችሁን ፍቅራችሁን ያብዛላችሁ መከኛው ተንኮለኛውን ያርቅላችሁ ልጆቻችሁን እንዳሰባችሁት 100 ሚሊዮን 200 ሚሊዮን እግዚአብሔር ታችሁ እንደ ሐሳብ እንዳሰብከው የሆነ ደብዬ ነው እውነት መብራን በመቀነት ወጥተት ግብ አላት ተረት አሜን ሐሳብን ታሟላለህ መንገድን ታቀናለህ እሷንም ሁሉንም መንገዷን እግዚአብሔር መብራን ስለላ መስቲውን ትፍታላት ሐሳብን ታሟላላት ሁሉ ነገር በእግዚአብሔር ላይ ይሁንላችሁ ቅዱሳን ስውራን ይጠብቋችሁ ጋሻ ጦር ይሁንላችሁ ሰማዕት ቅዱስ ጊዮርጊስ ይሁንላችሁ ቅዱስ ሚካኤል በክንፉ ቅዱስ ገብርኤል በመስቀሉ ቅዱስ ሩፋኤል ዙሪያችሁን ከላይ ከታች ሆነ ሁሉም ኃያል መላእክት ይቆሙላችሁ ሐሳባችሁን ያሟሉላችሁ በሁሉ ነገር በእግዚአብሔር ላይ ይሁንላችሁ እሺ እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሁን መልካም እሺ ፈሚዬ አሜን ቴንክ ዩ ቬሪ ማች ኩልሁም ስለነበረ እግዚአብሔር እድሜን ጤናን ያቁም ማህበርኩ አፈልግ ጊዜ ስለዝመራኩኝ ثم قالوا كمزي تزاربوا بلن تغينوا نظره بلن لا يتبني ولا سرات نظره تبلو سيفتين منه أبدا سنة يقولوا أتذل خنيجة فهو تفقد سليم له نعم الشيء عنها نفساو هنا سلنا معاركم قال كلان حدار من تايم خالد داخلكم غير بعيون سكين سلنا نزل خصي ثم قام بتدرس الصلاة تعلموا أبدا سنة يقولوا كلكم ليه thank you very much نجا نبرنا ጊዜ እግዚአብሔር መስከላት ይሁን እጀርፉ በቃያት አረታችሁ ግብር ሐሲበን ያረ عندن كاني أنا ندي كنسي بوشت إن أجرنا يتنحنا برحق زاربا حدثنا عمد فقرنا كمان كان عادر ناس كان بعلن الشعوى شبينا زلنا ما يتبره كخونلو كان حدث تمر أنا قال جرم وسيدة ومالتي بقمي يعني بتعمي هذا الشيء كان بتعمي أجانا ده يقولكم تلفزي نعم السب بميديا أنجلنون كبسمس سلزرانا بوشت سلزبلت وتقداي سلم داي زغوني لهم كبسمس سلزرانا إن دا نجيرناكم براكداشي كونن ግን ቅድመ ተሐሰብዎ كفاء ተሐሰብዎ ዝነበሩ ስተነገረ ኣብዚ መስየም ክዛረቡ ከለው ነቲ ወጥካን ምዝራግ ኢሎም ዝገብሩ ስለዝኾነ ያው ምድሓን ኣምላኽ ቅዱሳን መንገዲ ይኹንልኩም እጅን ተተዛረብና ከምዚ ተበልና ትርጉም ይብሉን ምክንያቱ ከምዚ ጉዳይ ወይ ካልክ ይመስለኩም ዝኾነ ናብራኹም ግበሩ ተዘየለኻ ሕረት ይውርደልኩም ቴንክ ዩ ቨሪ ማች ቀኒልና ኩልኩም ማሕበር ይኹን ተማዝ ፀናሕኩም ሸሕሰብ ነይርኩም ማለት እዩ ኣብ ትምህርቲ ኮ ተሸሕሰብ ኣይመፅን እዩ ወረቐት ጣልል ግን ይመስል ማለት እዩ ስለዚ ድሕሪ ኣነ ብዛዕባ እዚ ጉዳይ ዘዛርብ ምክንያት የብለይ ክልተ ግዜ ሰለስተ ግዜ ናብቲ ናይ ሰብ ሚድያ ኣድየ እንድሕር ተዛሪበ እዚ ድዩ ንዓዛርበን እንተይለዮ ካብኡ ንንዮ ስና ድግማቲክ ፎር ሚ ኦኬ ولا دلائكم عين رأيون على قداس نتيبه ترى إدما ناكم حبرين أخناتن دلي وتزل أتن سلامنين ندلي إذا خاخم إن شاء الله بتحدنا أخوات بتحد جلس تحاوسا كرم سلذ دلنا عين أنتيركمني ده غير مالكي زعبان تكرم كرم تدلين تونكم ولا ترايت تقول نوركم سقطاتكم تغليها أرمن شغلون معك ترمن تريها أرمن ناتي ስለዚህ ከደርመን እንተንካ
مرم تأخذ زارم برزيل كم زيت تبدلها خمس خنا قلمله እንደህዳ አኔ ጻናን አኔ ረገለል አይት ማሳለው ሰባዬ ይልካዜ ተዛረብ ተገደሰካ ኮሚ ጋይ ዝርምር አንታ ቢልካ ተበዳሪ ከም ዝኾነ ሞ ሓሲብ ከም ዝኾነ ጌርካ አይ ዛረብና خلاص ባልበና አውሲልካ ተወራዳላ ሰሪታ ኮይናሽ ንጎል ምሽትና የሚያው ሲኻ ከተበያ خلاص ፎክስ አላ ሰጠይ ለበረካ ሚዛን ያከብድል ማለት አና ከም ማለት ንብረኩም በር ነው ገዳስ ነገር ይውሉ ስለዚህ እቶም ተረፈኩም ተልዩ መስከራፍኩም አሁን እኔ ግን ለሰኒ ኮን ዛባዝ ጉዳይ ማለት ለለቶማ ወዲ ለብዝ ማለት ስለዚህ thank you very much አዜ ዘመስግነኩም ያገኘና ዝምራን ሲና ዘም ቅዱ ጆርግስ ካባይ ወምናስ ነዛ ካባስ ተዋባያ አጅኝኝ ፍሩስ አይግባኝ ስለዚህ ያገኘና thank you very much ምስራት ካስለ ሁሉ ሰሚዕጊ ናይል ትዝገበርኪዮ አዜ ዘመስግን ካብዚ ጅን ነው ግን እንደርት አይገድፍኔ ዝበለ ከም ዝበለ እንተሊ ኮይኑ ይካንጎ ቃርዘር ሰጥሪ ዘይና ብሎክ እንደለ ዛሬታ ከወጽለ ምክንያት አብ ስለዚህ አቋን ሰዓት ክብርን ናቴ ስለዚህ መጠኒ ወላ ቡሽታ አጥርስ ነገር ተፈልጣለ እንዲ አና ያሬታ ማለት ይሄ አራዳ ከዛራ በጂ ጅምጽ በቀዲናላ ተረጋግና አይ አጋረብ ብሎክ ግብር እንዴ አይ ወላያ እንደና ታላ كنمرق ددي كو حقوسنا انقلص تسبينا انا عندما واحد تسبينا مداري ما هاي تحلفنا انيا دين ميله وازيا معلت زراينا املاخ يمسكنا يبعك اجها كم تجمرت مفتام تارينا زمزبوا واحد ولد الله وحولو مالت بعلي يجينا يلومنا اجها حتى قولنا دو كنا من مفتام زرينا ولا تورينا وقرا يحكي امين جينا يلونا حسار واخلنا نسون إلى غفيظ الله نمشرش هذا الواقع يحكمنا ስለዚህ አንስ ብዙ حكي يعني نقعل لي لندي دي بوالا ወይ حريقه ወይ ተሰሚዕን ገላ አይመስልኩም ተሰማዕን ግዜ እንደ ዛሬ ወፋይታ ወላ ተሰኩ ይስቆላ አነ ተጣራ ይገኝ ሀቅ ዘረባ ሱበላ ዛርቦ ገለቅቱን ሲ نحسب አነ እድልኩም ይለኝ እጅኻ ወላ እንደ ረጅ ደጊ መግለካ ዘደሊ ማራ ህብር ለምን ይባካ ግን ከተዛረብ ከላስ ካባይስ ምን ሽሙ ተዛረበ ላይ አይትበል እንስራን ተወንካ አልገዛ ከተዛረብ ዝግባ ካንተ ኮይነ ሰው ዘይጣመ ካንተ ኮይነ አጣመታ ማለት ተዛረ እንደዚህ ኮይነ ግን እንደዚህ ህልወን ይሩ ለሰዓት ከምዚ ትብላይ ጥላኔን ማለት ናካል ዘረባዝ ኸይ ስለዚህ አነ ቴንክ ዩ ቨሪ ማች ሱዑን አከርሚኻ መሲህ ሐቅነ ስለዚህ ሁሉም ኩሎም ተባረም ከይደም እንዴ ሐቅ እንደዚህ ይል ኮሚክሰብ ከደይባ አነ ደህጀ ካፈኝ ከደይባ ስለዚህ ለደድኒ መልሰ ኸይደ ስለዝሆንኩ ቴንክ ዩ ወለኩም ደለ ይገነለይ ብሩግለይቲ ነው دي معوي وتقولون دي غير عندك حداركم يبارك مسيرين دايره كان خير سجاو الى خير مراي سماح ايوه አሜሪካ እኔ አብገዛ ሁሉ ገንዘብ ኩጭ አወዳን ዘረባ ጋይስ خطط كايو ገንዘብካ ሁሉ አባንካ አብገዛ ተመጥቶያ as long you pay tax on it الفنطاس زلزلة نقرأ أرحى على الإخوان بحر إيرلا إذا حمد نمر حقيقي بحر إيرلا عدي عبد القادر كبير بحر إيرلا إيرلا عدي السيد عبد الله بحر إيرلا عدي أحمد هلالي بحر إيرلا
هذا الفلفل
I know. Diamante seca lumante. Anta Sara. Diamante seca. من الحدير كذا. Sorry, Gaetano. Fai con culo. Sebagai شاد بسيقنا عيش تنزله يعني كنا
ثاني رأي وقت ثاني كسرني ليك كسفني اوكي أنا أسمع إسكا من تسمع إيه صوتي إيه أسمع Contohnya. Apa? Ya boleh. Juga harus kedekatku ya. Oke, nanda. Boleh gitu. Last night. Yes, guys, stop me one. Brother, ingin bersama dengan dia. Guys, stop. Let's ask the brother, guys. Ronaldo. Ya, kita lihat dulu. Kata babur guys, wala di ruhina. Kata babur.
من المسيرات حكي يا دار أرينا استولت يا حكي أنت نفسكم أنت نفسكم ببران ويلو ما أنت جاب تبيك من ويلا جاب تبيك itu saya pelan satu dua tiga kita sekarang masih ada
ترى أنني أجيب لي الفكاهة واي متريها بالزين متريها يقولون يكون بالزين بالزيني يقولون ايوه لم تكذي لو سي تلعب يا جنة ناي كال أنني بحكي ندي تقوم بعمل تجيبي كيف تسوي كاسيري كده يبقى بيبي كايني ترام يا خنا رو يا خنا احكي انا بوي سهلة سهيرة ما عندك سهيرة بحكمها وأنا كسودي كسودي ده بحكمها aku salah enggak sesuatu yang balik aku sudah salah balik
Deserves a promotion and a raise. You don't even need air conditioning in the sweltering heat of summer at 38 degrees Celsius. When fully unfolded, it resembles a drone.
ዓለም ሓፍጆም ላክ ባዕሮ ማትፈሙ ኢኻ ኣብ ባዕልካ ዘጋጅ ኣንሰሉ ብዛዕባ ክብርን ባህልን ናይ ኤርትራ ካብቶም ቀንዲ في عيننا يتعاقر الزباب يجي بعد شهر زكاة مالك بمهراني من نسي بمهراني من الكركر مالك يجي نعاتهم كم دي الكوارا دي هلا حسنت زي ما تقول وسعيدا نيرو ذكر على حتى جملة بعرض ما تفهم إخا الله عليك هذا قاعد عم تقول